رفاقي رفيقاتي، لا شك بأنكم تتذكرون بأن تأسيس منظمة الشباب والطلبة لحزب الإصلاح قد جاء في ظرف زمني بالغ الدقة، سواء على المستوى الوطني والإقليمي والدولي. فعلى المستوى الوطني يوشك تنامي النزعات الجهوية والدعوات الشرائحية والعرقية والطائفية أن ينظر بانفصام عرى الترابط السياسي والثقافي لمجتمعنا وبالنيل من لحمته الوطنية الجامعة. لقد وعى الحزب مبكرا بأن الوطن بات في أمس الحاجة إلى شبابه، الشباب الواعي كل الوعي بمسؤوليته والمقدر حق التقدير للأدوار الكبيرة المتعين عليه تحملها داخل المجتمع الموريتاني الحديث العهد بالممارسة الديمقراطية، سعيا لتكريس دولة وطنية تقوم على القانون والمواطنة والعدل والإنصاف. وعلى المستوى الإقليمي والدولي يتكشف مستوى التنافس وحجم وخطورة التحديات المتزايدة على مستوى الأمن والاستقرار الفردي والجماعي في ظل عولمة ظواهر التطرف والعنف والجريمة المنظمة، خاصة تهريب واستعمال المخدرات وما لذلك كله من تأثير بالغ السلبية على المجتمع، حيث يأتي الشباب في مقدمة ضحاياه يوميا، دون أن ينسينا ذلك المواقف النموذجية للشباب الفلسطيني البطل في استشعاره لمسؤوليته الوطنية والقومية في مواجهة الاحتلال. ولا شك بأن الوعي لدى الحزب بكل هذه الإكراهات يكشف عن حاجة بالغة إلى اهتمام الوطن والبلد بشبابه من جهة، وإلى اهتمام الشباب بوطنه ومجتمعه في هذا الخضم من جهة أخرى.